فراخ محشي بالفريك بجد طعمه تحفة جدا وبطريقة سهلة قوي، وينفع في العزومات، ما بياخدش وقت خالص وطعمه يجنن. انا امنية اشرف. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة، تعملوا لي فولو لايك شير، ويلا بينا. اول حاجة بنقع الفريك في مية، بسيبه يتنقع ساعة، وبعدين بقى بفرم بصل. هفرم بصلاية كده تكون حجمها وسط، واضيف عليها ملح وفلفل، يعني معلقة صغيرة من الملح ونص معلقة كده من الفلفل الاسود، وكمان رشة من جوز الطيب. هقلب الكلام ده كله بقى كويس، وبعدين ابدأ اتبل الفرخة بيها، وبايدي بالراحة هحاول كده افرغ ما بين الجلد واللحم علشان لما اجي اتبل البصل فيها. هتبل الفرخة بقى بالبصل والملح والفلفل والرشة من جوز الطيب جسمها كله، يعني ما تسيبوش حتة ما فيهاش التتبيلة. تبلوا جسمها كلها من تحت الجلد ومن فوق وكمان جوه بطنها. بجد الخطوة دي بتخلي طعم الفراخ يجنن. هسيبها بقى تاخد وقتها في التتبيلة، كل ما تسيبوها مدة أطول كل ما يبقى طعم أحلى بكتير. حلة غويطة بقى هضيف معلقة كبيرة كده من السمنة البلدي، واضيف بصلاية برضو حجمها تكون وسط، وافضل اقلب لغاية ما البصلة تدبل. بس اول ما البصلة تدبل معايا هضيف بقى جزراية انا بشراها، واشوح الجزر مع البصل. هقلب كده دقيقتين الجزراية مع البصل. بعدين بقى هضيف الفريك بعد ما صفيته كويس جدا من المية. هضيف الكمية بتاعتي كلها، وبعدين بقى هفضل اقلب الفريك كده اشوحه مع البصل والجزر دقيقتين 3 كده. بعد ما قلبت كويس الفريك هضيف بقى شوية من جوز الطيب، رشة برضو صغيرة، وكمان معلقة صغيرة من الملح، ومعلقة برضو صغيرة من الفلفل الأسود، وهضيف طماطماية مبشورة. وهقلب بقى كويس جدا كل الكلام ده مع بعض كده تمام. هضيف بقى الشوربة للفريك. الفريك ما بيحتاج شوربة كتير لان احنا نقعينه، فهيستوى بسرعة قوي. هنحط كمية صغيرة قوي من الشوربة، يعني زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. اول بقى ما يغلي ويشرب الشوربة بتاعته هوطيه واغطيها واسيبها بقى تتلدن زي الرز بالظبط. بعد ما الفريك شرب الشوربة بتاعته وبدأ يدخل في السوا، هاخد منه كمية علشان احشي بيه الفرخة، وهسيب الباقي يكمل سواه. هنا الفريك بدأ يدخل في السوا، فهاخد بقى كمية صغيرة علشان احشي بيها الفرخة. هسيب الفريك يبرد تماما قبل ما احشيه. هنا بقى بعد ما الفراخ اتبلت ساعة، سبتها اتبلت ساعة، هبدأ احشيها بقى بالفريك. انا هحشيها من جوه بس من بطنها، مش هحشيها تحت الجلد. هي كده تمام. بعد ما حشيتها بالفريك هبدأ بقى اقفل رجليها بالطريقة دي في الفتحة بتاعتها. هدخل رجل، وبعدين الرجل التانية هدخلها تحت الرجل الاولى، مش هدخلها من نفس الفتحة علشان الفتحة ما تتقطعش. هي كده تمام. احنا بنعمل الحركة دي علشان الفريك ما يقعش منها، فبالحركة دي عمره ما هيقع. في الفتحة بقى اللي من ناحية رقبتها بخلة السنان، وهبدأ اعملها بالطريقة دي كده. خلاص هي جاهزة معانا ان احنا نسلقها. احلى طريقة ليها هي السلق. مية مغلية بقى ضيفلها حبهان وورق لورا، هضيف لها بقى الفراخ واسيبها بقى تتسلق زي السليق العادي. كل شوية بقلبها كده من كل جنب علشان تستوى مظبوط. على بال بقى ما الفراخ تتسلق هجهز صوص كده علشان احمر بيه الفراخ من غير زيت ومن غير اي تعب. معلقة صغيرة من الصلصة، ومعلقة صغيرة من الكاتشب، وكمان شوية من الملح، وشوية كمان من الفلفل الأسود، ومعلقة صغيرة من السمنة. اخلط بقى الكلام ده كله كويس مع بعض، ويبقى كده الصوص جاهز علشان نحمر بيه الفراخ. بجد دي احلى طريقة تحمروا بيها الفراخ. حلة غويطة بقى وهغلي مية فيها، واضيف لها بقى شوية من اللوز. اضيف فيها اللوز ثانية او ثانيتين بالظبط، هو ما بياخدش وقت اللوز. وهشيله بقى من المية. بعد بقى ما شلت اللوز من المية هقشره، هو هيتقشر بسرعة جدا وبمنتهى السهولة. وبالسكينة هبدأ افتحه نصين.
هعمل بقى الكمية بتاعتي كلها لغاية ما اخلصها. في طاسة بقى هضيف لها معلقة كده من السمنة البلدي، وهضيف اللوز وهبدأ احمره. هفضل اقلب فيه لغاية ما يحمر، وكده اجمل لوز مقرمش طعمه تحفة جاهز معانا عشان نزين بيه الفراخ. هضيف بقى الفراخ بعد ما اتسلقت في صينية اللي هتدخل الفرن، وهبدأ اضيف الصوص اللي احنا مجهزينه على الفراخ. هدهن كل حتة فيها بالصوص. بعد ما بدهن جسمها كله بدخلها بقى الفرن، اشغل الشواية عليها. لما بتحمر من جنب اقلبها علشان تحمر من كل حتة. دي اول ما طلعتها من الفرن بجد تحفة، والريحة رهيبة يا جماعة، لازم تجربوها بجد، وطعم الفريك خطير. هزينها بقى باللوز اللي احنا حمرناه. وهنا بقى بصوا الفريك اللي جوه الفراخ ما وقعش، وطعمه خطير جدا، والفراخ جوسي جدا. والتتبيلة اللي عملناها للفراخ اعملوها على طول لما تيجوا تسلقوا فراخ، خطيرة. طريقة سهلة جدا تنفع في العزومات، ما بتاخدش وقت. جربوها وقولوا لي ايه رأيكم. الف هنا.